بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين. أخوكم خبير المتفجرات حسن بلايس، واليوم التاريخ 18/3/2017. شوفوا هذا الطفل وشوفوا جرذان داعش أين وصلوا بتفخيخ هذا الطفل اللي عمره ما يتجاوز 6 سنوات تقريبا أو 7، وتفخيخه بحزام ناسف، ودزوه ويا العوائل النازحة وقالوا روح أوقف يم الجيش العراقي. شو اسمك أنت؟ أدري. من دزك؟ عمو. عمو قايل له، هذا اسمه عمو، قايل له يابا روح اوقف. وين توقف؟ من عند من؟ عند الجيش. عند الجيش العراقي حتى يفجر نفسه. فشاهدوا، ارفع ايدك اذا تنزلهن ابسطك. زين شلون دزوم نفسينه حزام ناصف. شوفوا جرذان داعش وين وصل. لاحظوا، شاهدوا. ارفع ايدك، ارفع ايدك، تعال لي جاي، تعال لي جاي. هذا عبارة عن حزام ناسف وضعوه جرذان داعش. هذا جو وياكم؟ لا وحده. وحده؟ وحده. بارك الله فيكم. نشكر القوات الأمنية والحشد الشعبي اللي اليوم وقف وقفة مشرفة، ونشكر العوائل النازحة اللي هم بلغوا على هذا الطفل لأنه غريب وماسك بطنه وشكوا به هذا الطفل مو خالي. فنشكر. لا حبيبي ما اسوي لك شيء، هاي مو عليك ابني، هاي لا، هاي طق عليك ابني، تنفجر عليك. شوف وين وصلوا الى هذه. لا تخاف ابني، لا تخاف، لا تخاف، لا تخاف، لا تخاف. لا تخافوا ليدي. نشكر العوائل. شوف الحزام الناسف اللي خلوه بحضان هذا الطفل اللي عمره شوي يرجع ما يتجاوز 6 سنوات 7. نشكر العوائل النازحة اللي بلغت على هذا الطفل اللي هو لا حول ولا قوة، ونعلة الله على الدواعش، وإن شاء الله ما بقى إلا القليل وتحرير الموصل. أخوكم خبير المتفجرات حسن بلايس.